السلام عليكم المشاهدات المشاهدين، كنتمنىكم تكونوا بخير وما ناقصكم خير. هذا النهار تابعوا معايا، غادي ندير واحد الكيكه. الكيكه هي هذه. عندي كاس تاع الكركاع، عندي كاس ديال التمر، عندي كاس تاع سنيده، كاس ديال الزيت، جوج خمارات، وفاني ديال الزهر، وهذا وهاد الدانون، وربعه البيضات. وغنحك فيها شوية ديال الكوزه، غنحك شوية الكوزه، وغادي ندير فيها معلقه ديال القرفه ومعلقة سكينجبير. تابعوا معايا، كنتمناكم ديروا abonner، كتدخلوا ما ديروش abonner. بعد ما طربنا هذا البيض، انا غنزيدو عليه كاس ديال العنبه ديال سنيده، وغادي نزيد ثاني نطرب. تنرجع بعد ما طربنا البيض وسنيده، وها حنايا غادي نكبو كاس ديال الزيت ديال العنبه، هو هذا كاس العنبه. غادي نطربو شوية ونرجعو معاكم. وبعد ما طربنا هاد البيض وسنيده والزيت، حنا غادي نكبو كاس ديال الكركاع، هو هذا. وغادي نكبو كاس ديال التمر، التمر باش يخرج ليا. وهذا كاس ديال التمر، كاس ديال الكركاع. وحنا غادي نطربو، حيت ما كاينش اللي كيدير معايا المونتاج، داكشي علاش غادي ندير pause، عاد نطرب ونرجع معاكم. من بعد ما رجعت معاكم، انا طربت الكركاع والتمر، وعندنا هنا معلقه ديال القرفه ومعلقة ديال الكوزه وشوية ديال الملح. غادي نسوسو، غادي نحركوها بشي حاجة هكا، ما نبقاش نطرب دابا، حبست التراب. تابعوا معايا، تندير الطحين وندير داك الفاني. بعد ما درت الكركاع ودرت الزيت ودرت التمر ودرت السنيده ودرت الفاني، انا غادي ندير الطحين. الطحين ندير شي جوج كيسان ديال العنبه، يا بسم الله. انا غادي نغربلهم، وتابعوا معايا. انا غادي نخلط عليه بهاد السباتيل. واخا يلا شاركت معاكم كيكة، قلت ماشي مشكل، هذه ديال الكركاع. واخا ما هداكمش الله ديروا abonner، ما عندكم ما خاسرين، غير السم والقحط في بنادم. ما بنادم كيطل كيشوف يدير abonner ويخرج، ماشي عيب. انا عقب نزيد الطحين، عندي جوج خمارات هما هادو. جوج خمارات نخلهم مع الدقيق، نغربلهم. تنخلط ونرجع معاكم. بعد ما كساليت الطحين، هذا هو فاني دانو ديال فاني، وهذا كنديرو حتى الاخر، عاد كندير داك دانون. الله يهديكم، ديروا abonner، ديروا like، الله يجازيكم بخير. طلبناكم وما سمعتوش، وكتدخلوا كتشاهدوا الفيديو وما كديروش like وما كديروش abonner. دابا غادي نزيد حساب معلقه ديال كبيرة ديال الخل، هي هادي، حتى نطرب هادشي ونرجع معاكم. وهذه هي الكيكه اللي شاركت معاكم هذا النهار ديال الكركاع. نتمناكم تدخلوا وديروا like وديروا abonner، تشاركوا في القناة الا ما كنتوش مشاركين. هي هادي انا كبيتها، من بعد انا غنرجع معاكم. هذه هي الكيكه انا كبيتها في الطاوه، عندي هذه الطاوه كندير فيها الكيك. تابعوا معايا حتى نديرها في الفران ونرجعوا معاكم. انا درتها كطيب في الفران حتى من بعد نرجع معاكم. هذه هي الكيكه اللي شاركت معاكم هذا النهار، هي هذه، ها هي باقا سخونة، البخار ديالها طالع. هذه هي الكيكه اللي شاركت معاكم هذا النهار. هذه هي الكيكه اللي شاركت معاكم هذا النهار. كنتمناكم ديروا abonner، واللي ما مشاركش في القناة يشارك. الله يجازيكم بخير. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي نتلاقاو.